رمضان مش بس شهر، رمضان إحساس. ريحة البخور اللي مالية البيت، لمة العيلة حوالين السفرة، وسهرات بعد التراويح كلها دفى وراحة وذكريات حلوة. ومع كل اللحظات دي، كل بنت بتحب تبان بأجمل إطلالة، إطلالة تعبر عن روح الشهر، فيها رقي ونعومة وأناقة من غير تكلف. علشان كده جمعتلكم النهاردة تشكيلة عبايات رمضانية متصممة بعناية، أقمشة مريحة تناسب الخروجات والعزايم والسهرات، وتفاصيل مميزة تخليكي متألقة في كل ظهور. سواء بتحبي الستايل البسيط الهادي أو بتحبي التطريز والتفاصيل الملفتة، أكيد هتلاقي القطعة اللي تشبهك وتكمل جمالك. العباية مش بس لبس، دي إحساس بالأنوثة والراحة والثقة. ويلا بينا نشوف سوا أحدث الموديلات ونختار إطلالتك المميزة لرمضان السنة دي.
ودي كانت تشكيلة العبايات الرمضانية الجديدة. قوليلي في الكومنتات أكتر موديل عجبك، وما تنسوش تعملوا لايك وشير عشان يوصل لكل البنات اللي بتحب الأناقة في رمضان. وكل سنة وانتوا طيبين ورمضان كريم.